شهر الصيام رفيع القدر في الأمم. أقبلت في حلة حف البهاء بها، ومن ضيائك غابت بصمة الظلم. أهلا بصومعة العباد مذ بزغات، شمس ومجمع أهل الفضل والقيم. أهلا بمصقلة الأواب من زلل، ومنتدى من نأى عن بؤرة اللمم. أهلا رمضان، المآذن دوى صوتها طربا، تلك الجوامع في أثواب مبتسمين. نفوس أهل التقى في حبكم غرقات، وهزها الشوق شوق المصلح العالمين. تحب فيك قياما طاب مشربه، تحب فيك جمال الذكر في الغسم. وليلة فيك خير لو ظفرت بها، من ألف شهر فجد يا بارئ النسى. رباه جئت إلى علياك معترفا، بما جنته يدي أو زلة القدم. فجد بعفو إلهي أنت ذو كرم، فكم مننت على العاصين بالنعم. ليس له سواك ينقذه من موقف الندم. صلى الإله على طه وعترته، ومن قف الإثر من عرب ومن عجم. أهلا رمضان.